السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ بخير؟ كنتمنى ان شاء الله يلقاكم هذا الفيديو في احسن الظروف يا ربي. هذا الفيديو شوية مختلف، قلت علاش لا اللي ما نفتحش اليوم ان شاء الله انا وياكم المحل. كيف ما كتعرفوا اليوم الجمعه، قلت غير نفتح انا وال client ديالي هاد النهار غادي ندير vlog. شحال هادي ما درتش فلوغات. كيف ما كتشوفوا راني دخلت للمحل، خرجت الشبيكه اللي عندي ورانا فرحان بواحد الطويبله عندي. شوفوا كي كتبان يا اختي في الفيديو، كتبان بيضاء منورة عليا المحل. كيف ما كتعرفوا راني يلاه حليت، وكل مرة كناخذ شوية وكنقاد فيه المحل ديالي. كنتمنى ان شاء الله من هذا المحل الصغير يكون محل كبير، ونبداو خطوة بخطوة وتكون تعاون ان شاء الله يا ربي، علاش لا. وانتم عارفين مع الانسان فاش كيكون يلاه بادي تيكونوا شوية كاينين صعوبات. انا فيما تنجمع شي حاجة كنحيد بها الحاجة اللي عندي، كناخذ شي حاجة جديدة اللي انها يكونوا باغنا ال client، والحمد لله اللهم لك الحمد. يعني غير بشوية بشوية وربي تيسهل. كيف ما كتشوفوا راني هنا مرونة، غتخليكم معايا في هذا الفيديو باش تشوفوا راه كاينين شي حويجات درتهم. وبغيتكم راه دخلت واحد la machine زوينة للشعر ديال soin cheveux. بصراحة البنات كيف ما قلت لكم راه دايرين les packs زويونين، اثمنه مناسبين، دايرين promotion في البروتيين 600 درهم، وفيه ال cadeau، كتختاري ال cadeau انت يا plaque يا shampoing و masque و sérum. دايرين promotion في ال manucure وال pédicure. وان شاء الله باذن الله مورا هذا الفيديو غادي ندير لكم فيديو ديال soin cheveux، حقاش بزاف البنات تيسولوني باش كديري soin cheveux. soin cheveux حاليا دايرين فيه promotion. بالنسبة لل soin عادي دايرين فيه من 79 درهم. كيف ما كتشوفوا هنا جاوني الكادوات ديال البروتين، ال shampoing وال masque وال sérum وهادشي. يلاه جاتني ال commande من كازا، وقلت علاش لا ما نديرش فيديو نشارك معكم اليوم هذا النهار كامل. ما انتم عارفين فلوغات خاصني نحط لكم النهار كامل. هذه هي الطابله اللي شريت انا دابا غادي، حقاش كانت عندي واحد الشبيكه هي اللي كنت دايرة فيها البيديكور، دايرة فيها ال matériel ديال البيديكور. حاولت انني نخويها ونقادها ونرد كل حاجة في بلاصتها باش نلقى الطابله. اختي حنا عاد شرينا طابله وبشويه نشريو كرسي وحنا غاديين. كيف ما كتشوفوا هنا سالات ليا تبريمه د رجلين ديال البيديكور، هذه المليحه ديال الرجلين عاد نمشي ناخذها. قاديت داكشي ديال ال manucure بوحدو، خليت في ديك الشبيكه الاخرى ديال البيديكور ديال الرجيلات، خليت لها ال matériel ديالها بوحديتو، قاديت كل حاجة في البلاصة ديالها باش ما نبغي نخدمو ما يكونش عندنا شوية ديال الروينه. وراكم عارفين بالنسبة اليوم ما كايناش هاجر، تتبقى تبان لي شنو ندير، ندير هادي ولا ندير هادي، حقاش كتكون معايا شوية كتونسني، تنبقاو نهضروا هادي تتبقاي تنساي النهار. دابا مع ما كايناش صافي قلت نقاد شي حاجة اللي تبان انها في الصالون راني درتها. كيف ما كتشوفوا راني كنقاد دابا الطابله وفرحانه بالكرسي جلست فيه عجبني. تيزلق اختي. المهم البداية باديه زوينة ان شاء الله باذن الله. كنتمنى من البنات اللي تيسولوني واللي بغاو يعرفوا المحل ديالي فين كاين، راه كاين في ال rond-point ديال حي الامل اللي قريب لحي الرحمة. اللي بغات شي حاجة مرحبا. بصراحة هنايا راه خرجت مشيت نخلص الضو والماء ونجيب الاعشاب باش ندير تبريمه. هنايا راه تنحط فلوس اختي باش تخلص الماء والضو. مشيت عند العطار خديت داكشي اللي خاصني ديال التبريمه. هنا اوراق ديال سيدي موسى خديتهم باش نطحنهم. كيف ما كتشوفوا هذه التبريمه كاين فيها القهوة وكاين فيها الكركدير والازير والقرنفل وسنيده، كنشدهم كنخلطهم كاملين. وهذا الماسك ديال العكار الفاسي واللميعه الزرقاء، هذه راه قليل اللي تيعرف هاد الماسك، كيجي زويون في الرجلين، تيخلي فيه واحد la brillance، تيخلي الرجيله بيضة وفنه وفيها ديك الحمامر مزيان حتى هي. ان شاء الله غادي ندير لكم فيديو كنخدم بيديكور وندير هاد الماسك هذا اللي فيه الطين الابيض والعكار الفاسي والميعه الزرقاء. كيف ما كتشوفوا راني تنخلط دابا البيديكور، تنخلط هنايا التبريمه ديال الرجلين مع دايرين فيها promotion 80 درهم، فيها manucure و pédicure بالتبريمه. وحلات ليا التبريمه لتحت وقلت باش تخلط ليا مزيان باش تميلونجا مع ديك السنيده كتولي زويونه، كتجي غزاله في الرجلين كتجي. à part حنا كنديرو ال gommage ديال سميتو، ولكن ضروري في الاخر كندير لهم التبريمه، كتبقى واحد الرويحه زوينة طبيعية في الرجلين. هذه هي التبريمه ديالنا هي وجدات. كاينه هنايا دابا الماسك، انا غنخلط الماسك، فيه الماسك الابيض وفيه العكار الفاسي والمياه الزرقاء، غنخلطهم كاملين. وغادي من تكوني كتخدمي البيديكور كديرها كتخلي لك رجيلات فنين، كتخليهم مرطبين، خصوصا الا درتي معاها صابونه الضوف. انا صابونه الضوف ما لقيتهاش. قلت حتى نخلط هادو حتى ناخذها ونحكها معاهم، كتجي زويونه في الرجلين وكتخلي ريحه زوينة حتى هي في الرجلين.